نفسي مش شايفة ولا سامعة، أنا بتخان ومش حاسة بأمان خالص، أنا خايفة بقيت وأنا ماشية بتلفت حواليا وأبص كتير على الدبلة اللي في إيديا وبسألها هنفضل ولا هنسيب بعض، طب أعمل إيه في مشاعري باردة مش دافية، مشاعر تلج واستغيوم وبرق ورعد، أنا بتخان ومش حاسة بأمان خالص، أنا خايفة.